شي وحدين سيدي سمعناهم تيهضروا على المصريين، قال لك لا، المغاربه، المصريين تيضحكوا عليكم، اللي جا كيدير محتوى على ظهركم وتيربحوا عليه على ظهرنا الصرف. صحتهم، مالكم اصاحبي على هذا الحسد؟ بالعكس، خصكم تشجعوهم، خصكم تقول لهم مرحبا بكم، صوروا، ديروا محتوى. اللي نتقلقوا منه الا كانوا مصريين كيديروا محتوى على الصحراء المغربية وتيقولوا انها ماشي مغربيه، الا كانوا كيطعنوا في الملك ديالنا، الا كانوا كيطعنوا في الشرف ديالنا. ما بنادم تيجي تيصور تيقول لك المغاربه، المغاربة وش كاس العالم وهادي، بصحتو اصاحبي، يشهر بالمجان. انت مالكم اصاحبي؟ ما تتفكروش اصاحبي؟ بلادنا راه زوينة اصاحبي، راه ماشي حاجة وداروها محتوى. بلادنا زوينة الحمد لله صاحبي. ما تبقاوش فهمتي، ما طلعوا ال niveau شويه، ما تبقاوش تقولوا لا، المصريين كدا كيدخلوا الفلوس على ظهرنا، كيشكروا بلادنا غير باش يدخلوا الفلوس. يا خويا، راه تيديروا لك اشهار الشريف، بصحتهم، يتخلصوا على داك الاشهار اللي كيديروا لك. ياك اليوتيوب اللي كتخلصهم والتيك توك وكذا، اش دخلك انت؟ بالعكس، خليهم. اما حسنا ندعم هذوك خوتنا المصريين اللي تيجيو تيشكروا الملك، يشكروا كذا، يشكروا المغاربه، يشكروا كذا، وتيوريو، خليو الثقافة المغربية تزرع فيهم. كاينين اللي كيهضروا بالدارجه، ولاو كيهضروا بالدارجة غير باش يطلعوا المشاهده. خليهم، خلي الثقافة ديالنا تاثر عليهم اصاحبي. يجي واحد النهار ينوضوا الدراري المصريين يهضروا بالدارجة المغربية وتصدق انت غادي كتنتشر. مالكم اصاحبي؟ ما تتفكروش اصاحبي؟ شوف، كون مسلم وفكر بحال اليهودي. اليهود تيفكروا للمستقبل، فكروا لقدام اصاحبي، بصالحنا، هادشي مزيان لينا. اشهار اصاحبي، اشهار، ما يهديكم اصاحبي. واش غنبقاو نوريكم اش ديروا؟ وبارطاجيو المصريين اصاحبي. انا سيدي تنبارطاجي المصريين، بصحتهم، كيشكروا بلادنا، عزيزه عليهم، عزيزه عليهم ولا ماشي عزيزه عليهم، والله يجعلهم يكونوا منافقين. خليها صاحبي، المهم راه عندهم متابعين كيشوفوا بلادك بلي بلاد زوينه، كيجيو عندنا، مرحبا بهم. السلام عليكم ومرحبا بكم في المغرب. جميع البلدان العربية المسلمة وغير المسلمه، حنا ما عندناش مشكل، حنا بلادنا متخلطه في الاجناس، يهودي، مسلم، نصراني، بوذي، كل. المهم مرحبا بالجميع في المغرب. OK، welcome to Morocco.